اهلا وسهلا ابو عابد، نورتنا، حياك الله. حبيبي من علي نورة. البيباني زيوني اهل البصره. على راسي عمي. حياكم الله. اليوم احنا يا ابو حيدر المصلاوي. بغداد كلها تعرفه والمحافظات كلها تعرفه. واحد كراده. من البصرة قبل. حياك لبو حيدر المصراوي. حياك الله. طلعت الباشا مو حلوة يمي. بعد لا، انا معروف هذا. وراح تاكل عتب، وانه كل ما تجي لبغداد تجي قبل عليهم. هذا هو. هذا هو. حياكم الله حبوبي. تعال لا تحترق. وين؟ شوف هالصينيه الملكيه. خدمتك هذه. سولف لي. هذا راس الباشا وتدلل. انت تريد راس كامل مصيفي؟ لا، نص راس. نص راس ما يقدر ياكل حبيبي. شوف. هذا جرة، هذا بيزرق ابو عابد. تعال تعال لا تحترق. الريحة شو، الريحة شلونها؟ شلونه؟ لا تغرق. يا الله. وين من قلبي؟ ويا غير خطار جايين لا عليه. عمي. عمي. معذبهم انا والله. عمي ما يصير، عيب على الهوى. عمي معذبهم. ما يخالف، على عيني وعلى راسي، بس عمي ابو عابد وزيوني بس والتين. باو بس خطوف، شلون المنسف مال باتشي؟ مقصرين مقصرين ابو احكي عابد. شلونه؟ انا من بيتنا. حبوبي. حبوبي. اهل البصرة ايش قد مشهورين باكل واحد حلوة بحلقهم بيها ملوحه هيك، صحة والعافيه، خذوا راحتكم. نورتنا ابو عابد انت أشكرك. وال team، حياك الله من البصرة لبغداد. والله العظيم اول مرة اكلت باته طيبة. صحة والعافيه، صحة والعافيه. ابو حيدر البصراوي المصلاوي. على راسي. ماكو فرق. ان شاء الله واحد، ان شاء الله العراق واحد. عجبتك؟ عجبتني الباكر. العنوان؟ بغداد، كرادة، شارع 62.